formation pour les entrepreneuriales BTP. Et maintenant, nous arrive que le créateur d'entreprise connaît les grandes lignes de son projet et il va déterminer s'il a pris à le mener à bien. En effet, la création d'entreprise requiert le temps, la disponibilité financière et certaines compétences et composants personnels particuliers. Alors, voici les trois paramètres essentiels à analyser dans notre étape de vérification que la cohérence en projet. Donc, il y a trois questions. Le premier, c'est a-t-il le temps et a-t-il les moyens et a-t-il les compétences et la personnalité. Donc, احنا في هذه الحصة كنا خدمنا في الكور ديال البراتيك شنو هما لي بوين اللي يخليوك دير انتربريز ولا ما ديرهاش. حنا في الفيديو غنحاولوا نشيروا ليها. دونك في هذيك باغ 3 كيستيون اللي هو واش يلا تي لو طون، مثلا انا بغيت ندير واحد لونتربريز وبغيت نخدم في لا جيني سيفيل، واش جي لا ديسپونيبيليتي بور بريباري لي بروجي، واش عندي الوقت باش نقدر نبريباري لي بروجي، temps pour l'information, le temps pour les contacts مع الناس avec les partenaires, الشركاء في la recherche des clients، نقلب على les clients, les formalités, l'élaboration des projets هكا. ou est-ce que j'ai le temps pour la disponibilité après la date de création effective، واش إلا كريت l'entreprise غيولي عندي الوقت disponible أنني نخدم. هذا في le premier point. Pour le deuxième point, est-ce que j'ai les moyens. Donc pour la préparation de la création, le futur chef de projet doit pouvoir engager des dépenses. يكون عنده واحد المجموعة من المصاريف. يعني شحال من واحد تيقول غنكري انتربريز ديال البني وما غاديش يخصني ليه فلوس، لا غادي ناخذ المارشي وغنخدم الشهر الاول وغيخلصوني في الديكونت. هادي ما كنصحش بها. بغيتي دير ان بروجي خص يكون عندك واحد السوم دارجون غادي تحول عليه، لان لونتربريز في الاول غتبقى انت كتصرف عليها، انت اللي غتقلب على لي مارشي، انت اللي غادي ديبلاصا، انت اللي غتحضر السوميسيون، انت اللي غادي تخدم في الشهر الاول، غتجيب لي زوفري تخلصهم من جيبك، غتكري ماتريال، غتكري الطوموبيله باش تمشي ولا باش تجي، ولا تمشي مثلا غير بطاكسي ولا عندك دي ديبونس. دونك عندك واحد لاصوم ديال لي فري راه غادي تقام عليك، سو كيفير خصك عندك واحد البيدجي انت موفرو على ود انك باش تخدم. Donc il doit également bien connaître les revenus, donc l'RBH dont il va pouvoir disposer, travail de conjoint, chômage à cas. Par rapport au capital de la société, il sera en effet indispensable au futur chef d'entreprise d'apporter personnellement du capital. يعني احنا كنتوقعوا دائما من le chef projet qu'il va déterminer le capital du projet. ديما الشاب بروجي ولا الجيرون السيد غيكري انتربريز يكون عنده واحد لو كابيتال يخدم عليه. و dernièrement les compétences et la personnalité. هذه جو كخوا انا هذا هو المشكل الاساسي اللي بزاف ديال الناس اللي يكريو دي انتربريز، وانا كنعرف بزاف ديال الدراري صحابي والدراري يقراو معايا اللي داروا دي انتربريز ولقاو بزاف تاع لي ديفيكولتي. وديما تكون البوان اللي انا ربما كتبان ليا هي هاد البوان هادي تاع لي كومبيتونس الى بيرسوناليتي. اشنو معنيتها؟ انا جو بريفير اي واحد يدير اون انتربريز يحاول يدير فورماسيون، ندير دي فورماسيون في لا كونطابيليتي، ندير دي فورماسيون في لي مارشي هكا، كيفاش كدير لي مارشي، كيفاش نعمر دونك ابري باش افون باش ندير واحد لو با في لو دومين نحاول نجمع بزاف المعلومات. ودوك لي زانفورماسيون غادي نجمعهم اللي غيأهلوني واش بعدا نزعم ولا ما نزعمش، وتا غيأهلوني واش انني زعمت فين غنتوجه. الدومين جينيتيف راه بلي لارج، دونك كاين لي روج، كاين لاسينيسمون، كاين الصباغه، كاين الجليج، كاين الفيونس، كاين البانتور، كاين دونك بزاف د الحوايج 52 فيلوزوف. دونك بور ديتيرميني لو شيمان لو بلي ادابتي بور مو خصني ندير واحد الجلسه مع راسي، ابخي ندير واحد دي فورماسيون، ممكن ديري غير دي زوت فورماسيون كتقري راسك براسك ماشي مشكل. Donc je crois, avant de se lancer dans la création de l'entreprise, le porteur d'idée, s'il est ديك الفكرة ولا هاز داك البروجي وباغي يدير ديك l'entreprise، راه مزيان وين doit identifier ce dont il est capable، فين هو قادر، واش savoir faire compétent
Donc, les atouts, l'expérience professionnelle, le caractère dialogue, la sens de la responsabilité, هادشي كامل. Elle doit faire le point sur sa formation et envisager un complément si besoin. أنا تنقولها بلا راه سي ميو الإنسان يبقى يدير فورماسيون ديما، راه مزيان الإنسان ديما كيتعلم. Il est également nécessaire de retenir l'avis de son entourage, les conjoints, l'enfant. L'analyse des paramètres peut déboucher sur une discussion autour des pouvoirs entreprendre. Les jeunes posant souvent la question de leur jeunesse et de leur manque d'expérience qui peuvent constituer un frein important pour la création d'entreprises. Il est vrai que l'inexpérience est bien souvent يعني مثلا تنقولوا واخا ما تكونش عندك تجربه راه ماشي مشكل، ولكن بعد النوبه كتكون بحال شي هانديكابي ولا يعني كتعيقك، ولا لابسونس دي ريزون دي غولاسيون. هادي حتى كتقراو عليها بزاف الناس اللي دايرين دي زونتربريز وما حركوهاش، ما تيكونش عندهم ان ريزون. لو دومين جيني سيفيل كيحتاج ان ريزون، يكون عندك بزاف تاع علاقات، سواء الناس اللي كيعطوني مارشي، سواء الناس اللي في لي بيرو ديتيد، الناس اللي في لابراتوار، الناس اللي في الشونتي. ضروري يكون عندك ان ريزون. اللي انسان كان جون خدا واحد الدبلوم باش يخدم، سيمي يركز على الريزو، ونخدم الخدمه اللي غتأهل لي انني نكبر فيها الريزو ديالي. Des connaissances techniques ou commerciales peut être certainement gêné à un jeune. Le manque de professionnalisme sera souvent l'agrément défavorable opposé par la partenaire financière. يعني يقدر تكون مثلا ان بيرسون اللي عنده لارجون عنده فلوس، واش كيخصو ان سيرتان بيرسون كي بروفيسيوناليزم اللي عنده لو بروفيسيون. يعني يقدر انا ندخل غير بالحرفه ديالي وبلا ريزون ديالي، واحد اخر يدخل بالارجون. Il est certain que moi 25 ans devra compenser ce manque. يعني انا كنرايي كنقول الناس اللي قل من 25 ans حسن ما يديروش انتربريز وانما يخدموا عند الناس. هذا الراي ديالي. Il peut en effet disposer de plus longtemps ses contraintes extérieures, notamment la famille كامل. المهم حنا هنا انا حاولت نتناقش معكم حلا ديك عاوله ليدي ديال لا فورماسيون ديال الكرياسيون تاع لونتربريز ديال جيني سيفيل. وشفنا ثلاثه حوايج اللي قلنا مهمين، ولا تخو ديال الكيستيون نحاول نجاوب عليهم. a-t-il le temps, a-t-il les moyens, a-t-il des compétences. Après كان ce qui m'intéresse انا بزاف هاد لا سيونس هادي هو نشوفو ان كا براتيك كونسيرن ان بروجي دو كونستركسيون دار الطالب غادي تكون في داتا، ونشوفو نحاول نقربكم على لوبجيكتيف دو لا فورماسيون. علاش حنا درنا هاد لا فورماسيون بور لي بارتناريا ديال لي سوسيتي في لو دومين. دونك انا خديت ان بروجي وهذا نخدم عليه، سان كليون عطاني هاد البروجي نخدم عليه. دونك هاد الكليون خصني نقرا مع هاد الدوكيمون هادو ونحاولوا نعمروهم باش هو يقدر يدفعهم. دونك بريميرمون لا شفت ان دونك الفيشي هو هذا، باش نشوف بابا الفيشي هو هذا، سان فيشي رار سميتو لو مارشي 01 2018. باقي جديد راه داك عاد نعمرو عليه. فاش كنجي كندخل كنلقى هاد لي فيشي هذا. دونك عندنا لاكت دونكاجمون، عندنا لافي اون عرب، لافي اون فرونسي، البوردورو، عندنا سي بي اس كاي بريسكريبسيون سبيسيال، عندنا ديكلاراسيون سور لونور، وعندنا الار سي. دونك لاكت دونكاجمون هي ممكن نعتبروها ستان كونطرا بانك انت غادي موافق انك تدخل في داك البروجي وانك ريسبونسابل عليه. عندنا لافي اون عرب، دونك واحد الاعلان باللغه العربيه غنقراو. عندنا لافي اون فرونسي، عندنا البوردورو اللي فيه لي كونتيتي وانا خصني نعمر فيه لي بري. سي بي اس كاي بريسكريبسيون سبيسيال اللي هو سان ديسكريبسيون بور توت لي طرافو à exécuter sur le chantier. عندنا هنا ديكلاراسيون سور لونور تصريح بالشرف، وعندنا الار سي لو ريغلامون دو كونسيتاسيون. هاد الار سي مهم. ممكن نقولوا بان السي بي اس كيهمك انت بالنسبه لي طرافو، والار سي كيهمك اداريا. دونك كيفاش غتخلص، شنو هما لي بيس اللي خصو يكون عندك، شنو هي لا فورم اللي تكون عندك فيزيكو مورال، واش عندها كلاسمون ولا لا، واش طالبين ريفيرونس ولا ما طالبينش ريفيرونس. دونك هادشي كامل ديال القاعده. دونك الا جينا نشوفو لاكت دونجاجمون،
غنلقاوه في هاد لا فورم هادي. دونك c'est un acte d'engagement à partie réservée à l'administration. دونك هادي ما كتهمنيش انايا. فيها لو نيميرو ديال لو مارشي، فيها لوفرتور ديال لي بلي، فيها لو تيتر تاع لو بروجي، فيها سيونس واش بيبليك ولا هكا. دونك هنا عندنا بي بارتي ريزيرفي او كونكيرون للمتنافس. دونك هنا تيقول لي واش عندك ان بيرسون فيزيك ولا بيرسون مورال. عندي اون سوسيتي راه غتكون بيرسون مورال. درت في لا كرياسيون ديال لانتربريز درت بيرسون فيزيك غنعمر هادي. دونك شوف الكليون شنو، شوف لونتربريز اللي عندك انت كيفاش دير، واش عمرتيها بيرسون فيزيك ولا بيرسون مورال. غنعمر جو سوسينيي او نون بار لو كونت دو لو سوسيتي هذا، كابيتال دو، سياج سوسيال في مراكش، في مراكش هنا، دوميسيل إيلي، لا سي ان اس اس نيميرو، لو ريجستر دو كوميرس نيميرو اي لا باتونت نيميرو. دونك نعمر هذا ساهلة. هنا تيقول لي لو مونطو باش عمرتي هاد المارشي اور تيفيا، لو طو ديال التيفيا، لو مونطون دو لا تيفيا، لو مونطون ديال هكا. ونعمر هاد لي شيفر هادو باللتر ولا بجوج اون لتر اون شيفر، و ندير لا سيناتور. من بعد كاين هاد لو دوكيمون هذا اللي فيه لانونس. دونك هنا تيقول لي في يوم الخميس 8 مارس 2018 مع 11 ديال الصباح. دونك غادي دارو لوفيرتور تاع لي بلي. هنا كيعطيني مهم هاد الميساج هذا تاع مبلغ الضمانة. دونك لا كوسيون، الكوسيون دو بروجي سورا اون 50,000 درهم، يعني 5 المليون. هو الكوسيون، يعني هو الضمان المؤقت. دونك خصني نمشي ناخد لو شيك، نعطيهم في لابونك، نعطيهم نيميرو دو مارشي، ونعطيهم هاد لو مونطون، يعطوني ان شيك فيه هاد لا كوسيون، يعطوني ان كوسيون فيه هاد لو شيفر هذا، و كنديرو في لي بلي. هنا عندنا دونك لو مونطون توتال دي بروجي استيمي بار الناس ديال الجماعة هو 105 مليون، 105 مليون و4000 درهم و 641.60. دونك هذا هو لو مونطون جلوبال استيمي بار لو بروجي. دونك انا مثلا هادو هما لي تكنيك اللي حنا غنتعلمو في هاد لا فورماسيون. انا قال لي ان البروجي غيتقام ب 105 مليون و 4000 درهم و 641.60. انا واش الا خديت هاد المارشي واش خصني نديرو بهاد الثمن ولا نفوتو، ولا خصني نديرو بثمن قل، ولا كنت غندير بثمن قل واش غنربح ولا لا، ولا بهاد الثمن ولا. دونك اللي كاين هو ان البليبار خصك انت تعمر بقل من الثمن هذا اللي هو 105 مليون و4000 درهم، واللي مشى خصك تنزل، وكل حاجه خصك تكون انت رابح فيها ماشي خسر فيها. دونك هذا هو لوبجيكتيف تاع هاد لا فورماسيون هادي. دونك هنا عندنا الموضوع ديال الرقم ديال الطلب هو هذا، وعندنا هنا موضوع ديال هذا هو اشغال بناء مركز دار الطالبه بمركز باب مرزوقه جامعه باب مرزوقه عمل التازه. وتاريخ فتح ظريفه هو 8/3. دونك باقي حنا يلاه في شهر جوج، دونك باقي الوقت. الناس اللي بتدفع راه باقي لها الوقت. لافيون فرونسي هونيت. دونك بلا ما نعاودو نقراو راه لافي بقى هو. هنا نشوف البوردورو، دونك نشوفو لي كونتيتي ان رياليزي سيغ شونتي. الا في الجمعيه هنا غادي نلقاو عندنا لابارتي تاع لو غروز اوفر فيها لي فوي. دونك هنا لا كونتيتي هي 134,4 متر كيب. انا خصني نعمر لو بري. دونك ندير مثلا 40 درهم ولا 30 درهم، ولكن انا واش هذيك 40 درهم واش مسلكاني؟ يعني هذيك 40 درهم المتر كيب واش غنخلص بها لوفري ونخلص بها الماتريال ونخلص بها لي فخي ويكون فيه واحد البينيفيس ديالي ولا لا؟ دونك لي فوي هنا، هنا عندنا غومبلي، هنا عندنا توفنو، هنا عندنا البيطون بروتي. شوف انت شحال تحمر ليها تقريبا بريسك 40 متر كيب. البيطون سيكلوبيان ماسونغي دوميلون لي غيسوناج، داك الحجر الصفا اللي كنستفوه تحت العضال. دال دو فورم دالاج، الغونفورم ديال لو بيطون بور توفراج و تروطوار بريفابريكي. هنا عندنا لو بيطون ارمي اون فونداسيون. دونك لا كونتيتي هي 103. لي روغار، دونك عندنا روغار ديال 200 وروغار تاع 300 تاع 400. عندنا لي كوندويت
عندنا لي كونطويت ديال 200 300 400 وعندنا دي روغار فيهم 40 40 50 50. دونك سنعمر هنا عندنا بار انيتي عندنا 16 روغار عندنا واحد ديال 60 في 60 وواحد ديال 80 في 80 وعندنا ثلاثة ديال لي فورنيتور دي بوز دو سيفون. دونك لي سيفون غادي يكونوا بالكويفر. دونك عندنا لي بيطون ماسونغي لوندوي اللي هو المرطوب، من بعد يكون عندنا الروفيتمون ليطونشيتي المينويزري الكتريسيتي، عندنا بلومبري سانيتير دونك فيها اونسومبل ديال لي فان هاهما، عندنا دي روبيني. دونك باش نقدر نعمر هاد المارشي غادي خصني يكون عندي واحد اونسومبل ديال لي بري فراسي عارفهم، بحال انت دروغي خاصك تكون عارف لي بري تاع هادشي كامل وعارف شحال غياخد معاك لوفريي وشحال غيدي منك ماتريال وشحال انت بديت في الفينيفيس. في الاخر خصني نجي نعمر لا ريكابيتولاسيون فيها شحال التوتال تاع الغوزوفل تاع المينويزري تاع الكتريسيتي تاع البلومبري تاع البانتور، و في الاخر ندير تيفيا وندير لو مونطون وندير لو مونطون ديالي. دونك ملي غنعمر هذا بلي بري بطبيعة الحال هنا الفورماسيون هي كيفاش غنعمر هادشي غنقراو غنمشيو بابا في هاد لا سيونس هادي سي ان بريزونطاسيون ديال لي كومبوزون ديال لو مارشي بوبليك. دونك هنا سي بي اس قلنا له كاي بريسكريبسيون سبيسيال سي ان دوكيمون برينسيبال و سي ان دوكيمون اسونسيال في لي مارشي. هنا غادي خاص لونتربرونور يدير كيكاشي كامل من الاول حتى الاخر و سوغا سيني. دونك هنا كنلقاو واحد لو كونطرا دونك ما بين لا كومين اي لونتربريز، دونك خصك تعمرها. هاد لا كونطرا ممكن نسميوها بحال لاكونكاجمون ولا. غنجيو السومير هنا كيعطيني اونسومبل دي زارتيكل نحاول نشوفهم. دونك عندنا لوبجيكتيف دو مارشي لي كونسيستونس دي طرافو دوكيمونطاسيون دي مارشي ريفيرونس. هنا مثلا تيقول لي نونتيسمون سوتريتونس واش مسموح ليا ندير سوتريتونس ولا لا. هنا لو ديلي شحال لو ديلي ديكزيكسيون واش شهر واش شهرين واش 3 شهور شحال. دونك باش الا فتو غادي ندخل في لا بيناليتي. ناتور دي بري لا ريفيزيون دي بري لا ريفيزيون دي بري مهمه دونك الا واش عندي الحق فيها ولا لا، ولا كان عندي الحق فيها شحال شنو هي لا فورميل باش نخدمو حيت كاين دي فورميل. دونك لا ريفيزيون دي بري انه مثلا كتخدم انت مثلا بالسيمه و سيغتان مومون ما كتبقاش ولا كتقطع. دونك في هاد الحاله ولا تيكون البروجي كبير بزاف مثلا في اعوام، في هاد الحاله ممكن تطلب انهم يدير معاك ريفيزيون دي بري ويزيدوك في واحد البري على قداش عندك واحد الريزونمون معقول. في هاد الحاله كيستعملوا معاك الفورميل اللي كاينين في السي بي اس اللي هما كنسميوهم ريفيزيون دي بري. كوسيون بروفيزوار اي كوسيون ديفينيتيف هما غنشوفوهم. لا روتوني غارونتي الغارونتي مهم. البلان دو ركولمون لي دروا ديال لي تامبر الموداليتي ديال البايمون البيناليتي بور لي روتار مزيان تقراه. لو كونترول دي طرافو تا هو مزيان تقراه واش كاين لابراتوار واش مكاينش شكون غيدير كونترول شكون لي ريسبونسابل واش الانجينيور اركيتكتور ولا شي حد اخر. لي فري ديفير في لو كا ديال ريزيلاسيون ديال لي مارشي انت مبقيتش تكمل المارشي شنو يوقع و الكارونتي ديسينال. دونك هادشي مهم الانسان يقراه باش ياخد اون ايدي على هداك لو مونطون ديال البروجي. بحال انا مثلا تيقول لي هاد المارشي كامل راه فيه الكروزوفر فيه المينويزري فيه الكتريسيتي فيه البلومبري فيه البانتور فيه دي طرافو ديفير. شنو هاد المارشي شنو فيه ريتشوسي لا سيرفاس ديالها هي 200 متر كاري، فيها ان ايطاج لا سيرفاس تاعها هي 227 متر كاري نومبر 1 نومبر 1. وهنا لا سيرفاس توتال اللي هي لا سوم. هنا المية كلوتور غيكون داير بها و ديسبونس فيد. ما عنديش هنا لي بلون دونك غنعتمد غير على لي دوني هادو باش ندير لي كالكول ديال ليتود دي بري و ديال باش نعمل على المارشي. دونك هنا غيكون عندنا اونسومبل دي ريغل اللي غنعتمد عليهم باش نقدر نقرا هاد المارشي. هنا عندنا لا هي لا فورميل ديال لا ريفيزيون دي بري الكارونتي انسي دو سويت. دونك حنا غادي نحاولو نديرو دي سيونس اخرين باش نقراو هاد الار سي مزيان غير باش نفهمو شنو كان الار سي. هنا كيعطيني شنو كنفهمو بالسي بي اس ديزولي. هنا كيعطيني الدوزاج دونك مثلا تقول لي الدوزاج ديال المورتي دونك 1 متر كيب دو مورتي نيسيتيت 250 متر كيب دو سيمون 25
500 lettres de sable, 500 lettres de grains de riz. هنا l'emploi donc des grosses étendues يعني فين غنستعملها. هنا في المورتي نيميرو 2 300 كيلوغرام ديال السيمون ديال 25 وغنزيدو عليها 760 لتر ديال الصابل وغنزيدو عليها 340 لتر ديال الكران دو ريز. انا كنلقى عندي لي ديفيرون تيب ديال المورتي وشاكا فين كاين المورتي ديال فين كاين الكومبوزون ديالها. دونك انا فاش كندير الميتري كنعتمد على هاد لي زانفورماسيون هادو، ما كنعتمدش على دي فورميل ديالي وانما كنعتمد على لي فورميل اللي كاينين في سي بي اس. ها عطيني هنا الدوزاج تاع لو بيطون. شي واحد كيسولني في الدوزاج ديال لو بيطون تنقول له ودي راه خصك تعتمد على السي بي اس. الكاي بريسكريبسيون سبيسيال هو لاربيتر ديال تاع لي مارشي كونسيرنون لي كاليتي اي لي كونتيتي تاع لي طراف. دونك لو بيطون مثلا لو بيطون نيميرو 4 راه 350 سي بي جي 45 و كيلو ونزيد عليها 350 لتر ديال الصابل ونزيد عليها من 300 حتى 700 ديال الصابل ونستعملوها في البيطون ارمي بور اوساتور الباتيمون. دونك هذا هو السي بي اس فيه انصومبل دي زارتيكل. هاد لي زارتيكل هادو كلهم لوبجيكتيف ديالهم هو انهم يعطيوك لا مود اوبيراتوار دي طرافاي. لا ميم شوز pour la menuiserie, pour l'électricité, pour plomberie, كلهم CPS c'est un cahier qui vous permet pour savoir la qualité des travaux. وحتى التعريف تاع السي بي اس هو ما يخليش المقاول فين يزيد من راسو، يعني يعطيك لك مثلا يقولك صباغ يقولك صباغ بهذا النوع بشحال من كوش باش ما يخليكش انت انك دير لو شوا اللي بغيتي. لا خاصك تكون انت مرتبط ما كاينش فين تفكر من راسك، كلشي خاصك تلقى عندك في السي بي اس. نمشيو لديكلاراسيون سيغ لونور. دونك ورقة إدارية كتعمرها تصريح بالشرف وفيها نيميرو تليفون فيها لو فاكس فيها لا سينيسيت وتا هي تقولك واش فيزيك ولا مورال. دونك ورقة عادية جدا نعمرك دي زانفورماسيون كونسيرن لونتربريز ديالي. هنا تيبقى عندي الار سي لو ريغلومون دو كونسلطاسيون. هذا مهم بزاف، قلنا كيهمني اداريا هاد الار سي وفيه شحال من ريفيرونس طالبين ليا، فيه لي بيناليتي، فيه البايمون كي غادي يكون، دونك اونسومبل ديال تاع لي ريغل. وهنا مثلا تيقول لي لي زونفلوب اللي غادي تجيب هما اللي غادي يكون فيهم ان دوسي ادمينستراتيف. تيبقى السؤال واش شنو غيكون فيه، غيقول لي هنا بور شاك كونكورون او مومون دو لا بريزونطاسيون ديال لي زوفر خاص يكون عنده في لو دوسي ادمينستراتيف ان ديكلاراسيون سور لونور هي شنو قبيله، وخاص يكون عندنا لوريجينال ديال لو ريسيبيسي اللي هو الكوسيون خاص يكون عندك، والفلوكا ديال الجروبمون الا كنتي انت كدير جروبمون مع شي انتربريز ولا خاصك تجيب ان كوبي ليغاليزي دو لا كونفونسيون كونسيتيف دي جروبمون. دونك في هذه الحاله مثلا حنا انتربريز اللي ما عندناش يقول لي في الحاله الا كانت بور لو كونكورون كي لا انفيزاجي d'attribuer le marché dans les conditions de l'article 40 relatif au marché public là où les pièces justifiant les pouvoirs conférés à la personne agissant au nom du concurrent. Donc هنا في لو كا s'il s'agit d'une personne physique خاص يحدد لو نو بروبر تاعو و تاع لو كونت. في لو كا ديال مورال راه عنده لونتربريز. هنا غادي يطلب لي حتى تاع لا سي ان اس اس لاتيستاسيون ديال الفيسكال، غيطلب لي مجموعه من الوثائق هما كاين هنا بحال هادي نيت لا لو سيرتيفيكا ديماتريكيلاسيون او ريجستر دو كوميرس. دونك هاد لي بيس غنجمعهم وغادي نديرهم في واحد لونفلوب غنسميه دوسي ادمينستراتيف. من بعد يكون عندنا واحد دوسي تكنيك اون نوت هادي ديما كيطلبوها واحد لا نوت كي عندك لي موين ايميل تكنيك ديال الكونكورون كيحدد فيها كيسون لي موين ايميل اللي عنده سيكريتير انجينيور تكنيسيان، و لي موين ماتيريال كيحدد فيها لي موين اللي عنده، غيحدد بوكلان كاميون بين مالاكسور، وغيزيد عليهم واحد لونفلوب اخر فيه الدوسي اديتيف غادي يكون فيه سي بي اس كاشي يسيني ونكتب فيها لي اي اكسبتي. ها هي
نكتب فيها لي اكسبتي، والار سي اللي هو هذا تا هو خصو يكون سيني. وغنزيد عليه واحد لوفر فينونسيير اللي غندير فيها البوردورو، ها هو غادي ندير فيها لاك دونكاجمون، غندير فيها البوردورو، غندير فيها لو مونطون توتال ديال البروجي بالحروف والارقام كاين تما. دونك انا غنقاد الانصومبل ديال، غنجمع هادوك لي زونفلوب ونديرهم فواحد لونفلوب كبير ونكتب فيه بان مخصوش يتفتح اي غنلقاو هنا حتى الفاتير تاع لي مارشي. دونك هادشي مزال غنشوفوه براتيكمون الناس اللي غيحضروا معنا في الانستيتو، راه مزيان غادي يشوفوا هادشي براتيكمون كيفاش كنعمرو، غيستافدوا معنا براتيكمون انهم غادي يحضروا معنا في لي مارشي، وغادي نعمرو معاهم لي بري، وان شاء الله الا شت المارشي غادي يكونوا معنا في ليكزيكسيون وفي لوفرتور تاع لو مارشي، يعني غيحضروا معنا باب. الناس اللي كيتبعونا معنا في اليوتيوب راه ماشي مشكل، راه غادي نحاولوا نشوفوا معاهم الماكسيموم. دونك تقريبا هذا هو الار سي. ممكن في الاخر خصنا نكتب ليه اكسبتي ونديكون كاشي وفيه اونصومبل ديال لي ريغل. حنا غنحاولوا نطيقوا حتى شنو غيكون فيه. دونك تقريبا هادشي اللي كاين في لي كومبوزون ديال المارشي. هذا هو التكليم تاع لا فورماسيون، وغادي يستاني اكزومبل تريتي هنا ديال هذا البروجي هذا. نتمنى ان تكون قرباتكم هاد لا سيونس قرباتكم شويه كيفاش كنعمروا لي مارشي. دونك ديغنيغمون بقى لي غير نشكر الناس اللي معنا اللي متبعين معنا في الفورماسيون في اليوتيوب، واللي كيتصلوا واللي كيتصلوا بيا باش يعطيوني الاراء ديالهم ولا غير يعني كيتواصلوا معنا باش كنعرفوهم. وهذا كنشكر حتى الناس اللي تقيدوا معنا في لا فورماسيون، سيرتو في الفورماسيون ديال اش اس او اللي كاينين ناس من العيون، كاينين ناس من وجده، الناس من جديده، خريبكا، اليوسفيه، يعني كاين بزاف بدون صراحه اللي تواصل معنا، سيرتو سي حميد من العيون. فيليسيتاسيون وكنشكرك بزاف. دكتور مصطفى اللي من جديده حتى هو كنشكرو بزاف ومتبع معنا لاشين اون كونتاكت ديريكت. مسيو يوسف، مسيو انس من وجده، مسيو يوسف من وجده. المهم الحمد لله الناس اللي ساتيسفي بلا فورماسيون. كاينين دور مارك، كاين شحال من واحد كنوجهني شي حوايج انا خصها تحيد ولا خصها دار ولا، راه مرحبا باي فورماسيون ولا باي معلومه كتعطاني، راه كنستافد الحمد لله كاملين. الناس اللي كيبقى عندهم لا كيسيون بزاف كيسولوا على كيسيون ديال اللي باغي يتبع لا فورماسيون من مدينتو، راه لا فورماسيون ممكن تتبعها من مدينتك بار فيديو، واللي كيدير لانسكريبسيون كيوصلوه لي كور بار ايميل. الايميل ديالو كيتبع معنا لي سيونس، وكيوصلوه حتى دي فيش، كيوصلوه دي بوليكوب، كيوصلوه دي كور، كيوصلوه دي فيديو سبيسيال. وفي الا فان ديال لا فورماسيون كتوصلو كاين كارطون فيها دي بوليكوب مكتوبه، وفيها انفلوب كبير فيه لاتيستاسيون تاع الفورماسيون، كتكون كارطوني، كتكون ما فيهاش اونلاين ولا ديك بار كوريسبوندونس، فيها فورماسيون بحال الناس اللي حضروا هنا لو سونتر. و داك جيسبيغ ان هاد لي فورماسيون اللي كنديرو انه تعاون الناس باش انهم تحل لهم بيبان دون لو دومين طرافاي. حيت هذا هو لوبجيكتيف تاع لا فورماسيون، اننا نتعاونوا كاملين. اي ميرسي بور